ندعو المتسابق حسن فيصل أحمد من جمهورية إثيوبيا في الفرع الأول. السؤال الأول: اقرأ برواية البزي عن ابن كثير من قول الله تعالى: وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته وكتبه ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. السؤال الثاني: اقرأ برواية قالون عن نافع بصلة ميم الجمع وتوسط المد المنفصل من قول الله تعالى: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمن أعد. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا
فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. حسبك. السؤال الثالث: اقرأ برواية خلاد عن حمزة بالسكت على ال وشيء من قول الله عز وجل: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتيكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه
يسبح له فيها بالغدو ولا صال. السؤال الرابع: اقرأ برواية السوسي عن أبي عمرو من قول الله تعالى: ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء. ترجئ من تشاء منهن وتوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن ترجئ من تشاء منهن وتوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. نعم. وتؤوي إليك، أعد الآية. ترجئ من ترجئ من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا تحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. السؤال الخامس: اقرأ برواية هشام عن ابن عامر من قول الله عز وجل: رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. أعد السؤال. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. برواية هشام عن ابن عامر: رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. حسبك. انتهت أسئلة الرواية، والآن مع أسئلة الدراية. السؤال الأول من أسئلة الدراية: ذكر ابن القاصح رحمه الله تعالى حديثا شريفا ومثلا سائرا في شرح قول الناظم: وقل صادقا لولا الوئام وروحه لطاح الأنام الكل في الخلف والقلا. اذكر الحديث والمثل. أعد السؤال. ذكر ابن القاصح رحمه الله تعالى حديثا شريفا ومثلا سائرا عند شرحه لقول الناظم: وقل صادقا لولا الوئام وروحه لطاح الأنام الكل في الخلف والقلا. ما الحديث وما المثل؟ ما الحديث وما المثل؟ عندما شرح الناظم عندما شرح الشارح ابن القاصح قول الناظم رحمه الله تعالى: وقل صادقا لولا الوئام وروحه لطاح الأنام الكل في الخلف والقلا. السؤال الثاني: أكمل البيت التالي وثلاثة أبيات بعده: وفي خمسة وهي الأوائل ثاؤها. وفي خمسة وهي الأوائل ثاؤها. وفي خمسة وهي الأوائل ثاؤها. وفي الصاد ثم السين ذال تدخلا. وفي اللام راء وهي فر وأظهرا إذا انفتح بعد المسكن منزلا. سوى قال ثم النون تدغم فيهما على إثر تحريك سوى نحن مسجلا. وتسكن عنه الميم من قبل بائها على إثر تحريك فتخفى تنزلا. حسبك. السؤال الثالث: ذكر ابن القاصح رحمه الله تعالى في باب الوقف على أواخر الكلم تفصيلا في حكم الوقف على هاء التأنيث باعتبار رسمها، وضرب الأمثلة لذلك. اذكره مع التمثيل. أعد السؤال. ذكر ابن القاصح رحمه الله تعالى في باب الوقف على أواخر الكلم تفصيلا في حكم الوقف على هاء التأنيث باعتبار رسمها، وضرب الأمثلة لذلك. اذكر هذا التفصيل مع التمثيل. في حكم الوقف على هاء التأنيث. ماذا ذكر الشارح في هاء التأنيث في باب أواخر الكلم؟ ماذا ذكر الشارح في حكم الوقف على هاء التأنيث باعتبار رسمها في باب الوقف على أواخر الكلم؟ السؤال الرابع: بماذا فسر ابن القاصح رحمه الله تعالى قول الناظم: يدعوني وخطابه؟ وما هو حكم القراء السبعة في هذه المواضع؟ أعد السؤال. بماذا فسر ابن القاصح قول الناظم رحمهم الله تعالى: يدعونني وخطابه؟ وما هو حكم القراء السبعة في هذه المواضع؟ في كلمة يدعونني. يدعونني وخطابه. يدعوني وخطابه. يدعونني. ارفع الصوت. كلهم يقرؤون الإسكان قولا واحدا. ما معنى وخطابه؟
أي خطاب يدعونني، وهي في قوله ويا قوم ما لي يدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. السؤال الخامس: ما الشاهد من أبواب الأصول على مذهب حمزة في الوقف على الهمز في نحو برؤوسكم؟ في كلمة برؤوسكم. ما الشاهد من الشاطبية؟ رؤوسكم. ما الشاهد على الوقف في مذهب حمزة؟ ويبدله مهما سوى أنه يسهله مهما توسط مدخله. السؤال السادس: في فرش أي سورة ورد الشاهد من الشاطبية على موضع سورة الفتح يدخله جنات ويعذبه عذابا أليما؟ وما هو الشاهد؟ في سورة النساء ويدخله نون مع صوت في سورة النساء ويدخله نون مع طلاق وفوق مع يكفر يعذب معه في الفتح إذ كلا. السؤال السابع: من قرأ بسكون الباء والتخفيف في قوله تعالى ذلك الذي يبشر الله عباده؟ من قرأ بسكون الباء وبالتخفيف؟ الحمزة والكسائي. يبشر كم حمزة والكسائي. حمزة والكسائي. يبشر كم سما نعم. السؤال الثامن: اذكر الشاهد من الشاطبية على القراءات الفرشية الواردة في قول الله تعالى لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا. وخاطب يرحمنا ويغفر لنا شذا وبا ربنا رفع لغيره من جلا. السؤال التاسع: أكمل البيت التالي وثلاثة أبيات بعده. وميثاقكم عنه وكل كفى. وميثاقكم عنه وكل كفى وأنظرونا بقطع واكسر الضم فيصلا. ويؤخذ غير الشام ما نزل الخفيف إذ عز والصادان من بعد دمسلا. وآتاكم فاقصر حفيظا وقل هو الغني واحذف عم وصلا موصلا. من سورة المجادلة إلى سورة نون. وفي يتناجون اقصر النون ساكنا وقدمه واضم جيمه فتكملا. السؤال العاشر والأخير: أشار ابن القاصح رحمه الله تعالى إلى المواضع التي احترز منها من قوله ولا يعلمون قل لشعبة في الثاني، فما هي المواضع المحترز منها وكيف أوضح ابن القاصح مراد الناظم في ذلك؟ أشار ابن القاصح إلى المواضع التي احترز منها من قوله ولا يعلمون قل لشعبة في الثاني، فما هي المواضع المحترز منها وكيف أوضح ابن القاصح رحمه الله تعالى مراد الناظم من ذلك؟ هي قوله تعالى كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون، لأنها في الأولى. والثانية في قوله قال لكل ضعف ولكن لا يعلمون. أعد الإجابة وارفع الصوت. المواضع التي احترز منها في قوله تعالى كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون، لأنها الموضع الأول. والشعبة يبدل في الموضع الثاني كما ذكر الناظم ولا يعلمون قل لشعبة في الثاني، وهي قوله تعالى قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. انتهت الأسئلة.